السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 3 بالنسبه للشونتيوناج. واليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد ليكزيرسيس بالنسبه لا فاريابل الياتوار كونتينيو. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس عندنا واحد الفاريابل وعندنا لا فونكسيون دو دونسيتي ديال هاد الفاريابل كونتينيو اللي هي لا فونكسيون دو دونسيتي هي صفر ملي كيكون اكس اصغر او يساوي صفر، وكتكون واحد الكونستانت اللي هي سي اكسبونسيال ناقص جوج اكس. سينو يعني ملي كيكون اكس اكبر من صفر، ملي كيكون اكس اكبر من صفر. لي كيسيون اللي كاين عندنا في هاد ليكزيرسيس، اول حاجه خاصنا نجبدو لا فالور ديال سي، خاصنا نجبدو ليسبيرونس ديال هاد لا فاريابل aléatoire continu x، نجبدو l'espérance. Après خاصنا نجبدو la variance. Après la question 4 soit g يعني واحد الفونكسيون جديده، هذيك لا فونكسيون الاولى عندنا هي f وهاد لا فونكسيون جديده هي g. soit g la fonction de densité de probabilité، وهاد g العلاقه ما بيناتهم وما بين f، العلاقه ما بيناتهم عندنا u تساوي جوج x، ولا هاد الفاريابل الاول كيساوي x يعني الفاريابل ديال التمرين x، وهاد الفاريابل ديال كيسيون 4 كيتسمى u. وعندنا هاد لا فونكسيون كتساوي صفر ملي كيكون x اصغر او يساوي صفر ولا اكبر او يساوي صفر. ابخي خاصنا نجبدو ليسبيرونس ديال u ونجبدو لا فاريونس كذلك ديال u. يعني نتبعوا ان شاء الله تبعوا مزيان معايا في هاد ليكزيرسيس، وغادي ان شاء الله غادي تفهموا هاد البارتي. المهم هاد ليكزيرسيس هو اكستريم من واحد السيري ديال مادموزيل زيربيت. انايا غنشوفوا مني غنجيبوا العلاقه ديال الكيسيون الاول. الكيسيون الاول قال لنا خاصنا نجبدوا لا فالور ديال سي، ولا مشينا للكور كنلقاو العلاقه هنايا كتقول لنا لا فونكسيون دو دونسيتي عندها جوج ديال الحوايج اللي كتميزها، كتكون موجبه في ار كله الاولى، ولا انتغرال ديالها من الموان لانفيني بلس لانفيني كيساوي واحد. يعني هذه معلومه اللي غنعتمدوا عليها باش نجبدوا لا فالور ديال سي. سي بون، يعني نمشيو نشوفوا كيفاش غادي نجبدوها. عندنا لا فونكسيون اف اللي عندنا، وكنعرفوا بلي ان لا فونكسيون دو دونسيتي الانتغرال يعني التكامل من موال لانفيني بلس لانفيني ديال اف لي اكس كيساوي واحد. الانتغرال من موال لانفيني بلس لانفيني كيساوي واحد. هذه معلومه كنعرفوها. اف لي اكس غادي نعوضوها، غنعوضو اف لي اكس في بلاصه ملي كيكون عندي لا فاريابل نيجاتيف يعني من موال لانفيني حتى صفر، لا فونكسيون راه صفر. هنا غادي كتسمى بحال دخلتي علاقه ديال شال. يعني هنا كان انا عندي موال لانفيني، عندي هنا موال لانفيني خطا وصل. غاديرو هنا موال لانفيني بلس لانفيني اف لي اكس دي اكس يساوي واحد، من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. انا عاوتاني موال لانفيني بلس لانفيني ديال اف لي اكس راه كيساوي واحد، وكندخلو هاد لا فونكسيون ملي كيكون عندي لو فاريابل موال لانفيني لصفر يعني هنايا كيساوي صفر، يعني صفر دي اكس، بلس ملي كيكون الفاريابل موجب يعني هنايا سينو ملي كيكون الفاريابل موجب اكس اكبر من صفر، يعني كنحطو كندير موال صفر بلس لانفيني وكنحط لا فونكسيون وكنحط لا فونكسيون. دابا هنايا غتعطيني صفر، اشنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي في هاد لا فونكسيون هذا هو اللي غيبقى عندي، اما هذا كيساوي صفر غيمشي، يعني يبقى عندي صفر بلس لانفيني ديال سي اكسبونسيال ناقص جوج اكس تي اكس كيساوي واحد. خاصني دابا الاصليه ديال هادي، خاصني الاصليه ديال هادي. اول حاجه كناخذ هاد السي اللي هي ثابته. دابا هادي دخلنا علاقه شال، هادي ملي كيكون عندي واحد الثابته هنا كيكون عندي الحق نخرجها على برا، كيكون عندي الحق نخرجها على برا وندير على هاد الشكل، ندير سي فوا صفر بلس لانفيني اكسبونسيال ناقص جوج اكس دي اكس. سي بون كتساوي. انا دابا خاصني الاصليه ديال هادي، خاصني الاصليه ديال هادي. يعني نقول لكم واحد الحاجه عقلوا عليها. الا لقيتو على عندكم مثلا جوج اكس، راه الاصليه ديالها واحد على جوج ناقص واحد على جوج اكس. لقيتو مثلا هنا ربعة ناقص ربعة اكس، الاصليه ديالها هي ناقص واحد على ربعة اكس. لقيتو خمسة ناقص خمسة، راه الاصليه ديالها ناقص واحد على خمسة اكسبونسيال ناقص جوج اكس. سي بون. يعني عندنا اكسبونسيال ناقص جوج اكس، يعني الاصليه ديالها هي ناقص واحد على جوج
اكسبونسيال ناقص جوج اكس هي هادي. ولا لقيتو مثلا هنايا اكسبونسيال ناقص واحد على 4 اكس، راه الاصليه ديالها ناقص 4 اكسبونسيال ناقص جوج اكس. سي بون، كنتمنى انكم فهمتوا شنو بغيت نقول لكم. انا كيبقى عندك لا كالكول، يعني كنحطو هنايا صفر كنحطو هنايا بلوس لانفيني، هنايا صفر وهنايا بلوس لانفيني. ابخي كنعوضو هنايا اول حاجه كنعوضو بلوس لانفيني، كنعوضو بلوس لانفيني وكنديرو ناقص وكنعوضو بموال لانفيني، يعني كناخدو هادي ونعوضو اكس بلوس لانفيني وكنديرو ناقص وكناخدو هادي وكنعوضو هادي بصفر. الا عوضنا هنايا غادي تعطيك هنايا اش غتعطيك واحد على جوج اكسبونسيال ناقص موال لانفيني، وهنا غتعطيك صفر. وغتعطيك الا حسبتي هادشي كلشي، الا حسبتي هادشي غتعطيك غتبقى عندك هنايا ناقص، هنا غتعطيك صفر حيت الاكسبونسيال ديال موال لانفيني هي صفر، يعني هادشي كلشي غيمشي يولي عندك صفر. الاكسبونسيال ديال صفر هو واحد، يعني وهاد ناقص مع ناقص غادي يمشي، هاد ناقص مع هاد ناقص غيولي زائد، يعني تبقى عندك هنايا واحد على جوج. ولا ضربتي واحد على جوج فوا سي غتعطيك سي مقسوم على جوج كتساوي واحد، يعني ان سي كتساوي جوج. دابا هادي لقيناها الكيستيون الاول. بالنسبه للكيستيون الثانيه غنجبدو ليسبيرونس، والعلاقه ديال ليسبيرونس هي ليسبيرونس كيساوي الانتغرال من موال لانفيني بلوس لانفيني اكس، كنزيدو هنا اكس فوا اف لي اكس، اكس فوا اف لي اكس. يعني غناخدو ليسبيرونس ديال اكس كيساوي الانتغرال من موال لانفيني بلوس لانفيني ديال اكس فوا اف لي اكس. هنايا انا عاوتاني كما درنا، ملي كيكون عندي الفاريابل موال لانفيني لصفر، ملي كيكون نيجاتيف لا فونكسيون كتساوي صفر، ملي كيكون بوزيتيف يعني صفر بلوس لانفيني لا فونكسيون كتساوي جوج. هنا حطينا جوج حيت عوضنا ديجا القيمه السي بالقيمه ديالها، عوضنا السي بالقيمه ديالها. وهاد اكس هو هذا، يعني عوض ما نديرو اكس جوج اكسبونسيال ما جاتش، يعني خاصك دير جوج اكس اكسبونسيال ناقص جوج اكس. سي بون. كيبقى دابا خاصنا نحسبو هاد الانتغرال، وباش نحسبو هاد الانتغرال ما غاديش نحسبو هاد لا فونكسيون ما تقدرش دير لها الاصليه ديالها ديريكت، يعني خاصك دير الانتغرال باغ بارتي، يعني المكامله بالاجزاء. يعني هادشي ديال الانتغرال في سميتو في هذا الموديل خاصك ضروري تراجع هادشي ديال الانتغرال. يعني بالنسبه للانتغرال باغ بارتي هكا كناخدو واحد الجزء كناخدوه هو كنعتبروه بحال لا اصليه، وكناخدو واحد الجزء بحال هو مشتقه. يعني ملي جبنا هاد او لي اكس نعلم لكم باش تفهموا مزيان. هاد او لي اكس اللي عندي هنايا هو هذا، هو جوج اكس، وهذا اكسبونسيال ناقص جوج اكس اللي خديناه بحال لا مشتقه هو الجزء الاخر، هو هذا كنقلبوا على المشتقه ديالو، والاخر كنقلبوا على الاصليه ديالو. الا قلبنا على المشتقه ديال جوج اكس هي جوج، ولا قلبنا على الاصليه ديال اكسبونسيال ناقص جوج اكس هي ناقص واحد مقسوم على واحد على جوج، واحد على جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس، اكسبونسيال ناقص جوج اكس. سي بون. دابا مزيان. وملي كنلقى هادشي عندي العلاقه الا كان عندي الانتغرال موال لانفيني بلوس لانفيني ديال او لي اكس فوا في بريم لي اكس، انا في بريم لي اكس ماشي في لي اكس، في بريم لي اكس. الا كان عندي الاشتقاق ديال هادي فوا هادي فوا هادي، يعني او لي اكس فوا في لي اكس راه كيساوي هذا كنحسبو ديريكت، يعني كناخدو او لي اكس هذا جوج اكس وكنضربوه فوا في لي اكس هذا اللي حسبناه، يعني هذا وكنضربوه فوا هذا كنحسبوه ديريكت، وكنديرو ناقص الانتغرال ديال موال ديال صفر بلوس لانفيني ديال او بريم اكس، يعني هذه اللي حسبناها فوا في لي اكس فوا هذه علاقه خاصك تفهمها. قلت لا شوف مزيان العلاقه تفهم باينه. ملي كناخذ العلاقه كنطبقها، يعني كنحطو كل حاجه في بلاصتها. كناخذو هذه اللي خديناها قبيله اصليه كنحطوها في بلاصتها جوج اكس فوا هذه اللي خرجنا للمشتقه ديالها في بريم الى اكس كنحطوها في بلاصتها وكنحسبوا. هنا تقدر تختزل بجوج وتختزل هنا بجوج، غيكون عندك هنا صفر وغيكون عندك هنايا بلوس لانفيني، وفي الاخر غتخرج لك هذه كلها
كتساوي صفر. الا حسبتي غتلقى هادي كلها عندك كتساوي صفر، حيت ملي غيكون عندك ملي تعوض بلوس لانفيني هاد اكسبونسيال ناقص موال لانفيني كتساوي صفر، وملي تعوض عاوتاني بصفر غيكون عندك هنا غتعوض اكس بصفر، يعني غتضرب كلشي في صفر، يعني يكون عندك صفر ناقص صفر، يعني هادي غتمشي، وغيكون عندك ناقص لانتيغرال موال لانفيني بلوس لانفيني، لانتيغرال ديال صفر بلوس لانفيني ديال او بريم، او بريم اللي هي جوج فوا فوا في اللي هي واحد على جوج اكسبونسيال ناقص واحد ناقص جوج اكس ناقص جوج اكس. الا قلبنا على الاصليه ديال هادي، الا قلبنا على الاصليه ديال هادي غنلقاوها هي هادي، قلبنا على الاصليه غنلقاوها هي هادي. فين مشات هاد جوج كنختزلوا بهم، هاد جوج كنختزلوا بها وكنختزلوا بهادي، وكيبقى عندي اكسبونسيال ناقص جوج لي اكس، غتبقى عندي اكسبونسيال ناقص جوج لي اكس. ولا بغيت الاصليه ديال اكسبونسيال ناقص جوج اكس هي ناقص واحد على جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس، لا تعطينا هي واحد على جوج. يعني دابا لقينا ليسبيرونس هي واحد على جوج. هذا الفيديو غيكون شويه كبير ولكن تصبروا معنا باش تفهموا مزيان ان شاء الله. هنايا خاصنا دابا نحسبوا الكيستيون الجاي هو لا فاريونس، وباش نحسبوا لا فاريونس نحسبوه بهذه العلاقه، كيساوي ليسبيرونس ديال اكس اس 2 ناقص ليكسبيرونس ديال اكس وكنديروا ليه اس 2. كاين الفرق، يعني هذا ليسبيرونس ديال اكس اس 2 وهذا ليسبيرونس لي اكس كله كنديروا ليه اس 2. هذا ديجا حسبناه، هذا يلا حسبناه، يعني كنديروا ليه غير اس 2، كنديروا ليه غير اس 2 احنا لقيناه. كيبقى المشكل اللي خاصنا نجبدو هاد ليسبيرونس ديال اكس اس 2. يعني العلاقه كما قلت لكم هنا ليسبيرونس ديال اكس لقيناها ديجا، غنديروا لها غير اس 2، غندير واحد على جوج اس 2 غتعطينا 4، حيت غيكون عندنا واحد اس 2 اللي هو واحد، وواحد في واحد هي واحد، وجوج في جوج اللي هي 4. كيبقى خاصنا نحسبوا ليسبيرونس ديال اكس اس 2، وفي بلاصه ما نديرو هنا اكس، الا كان عندي اس 2 هنا كنديرو يعني اوتر كا، الا كان عندي هنا اكس اس كا كنديرو هنا اكس اس كا، سي بون. يعني اكس اس 2 فوا اف لي اكس، وكنحسبوا خاصنا نحسبوا هاد الانتغرال اللي هو صفر بلوس لانفيني ديال جوج اكس اس 2 اكسبونسيال ناقص جوج اكس. يعني نخدموا عاوتاني بلانتغرال باغ بارتي، نسربيو شي شويه باش نكملوا حيت الفيديو غادي يكون شي شويه طويل. يعني هنا كناخذوا عاوتاني او لي اكس اللي هي هادي اللي هي جوج اكس اس 2 اللي هي الداله جوج اكس اس 2 كناخذوها هي اصليه، وكناخذوا هنا عفوا غتكون عندك جوج اكس اس 2 درت لها جوج اكس، هنا غتكون عندك جوج اكس اس 2، وملي دير لها المشتقه تعطيك 4 اكس، غتعطيك 4 اكس، تعطيك 4 اكس. ابخي كناخذوا عاوتاني المهم كما قلت لكم ردت البال هنا حيت درت هنا جوج اكس ودرت هنا جوج، هنا خاصنا ناخذوا جوج اكس اس 2، يعني تكون عندك هنا جوج اكس اس 2 وهنا تكون عندك 4 اكس، المشتقه ديال جوج اكس اس 2 سي بون. هنا غادي ناخذوا اكسبونسيال ناقص جوج اكس وغادي نقلبوا على الاصليه ديالو كما قلت لكم هي واحد على ناقص واحد على جوج. علاش كنديروا هذا الناقص؟ حيت كاين عندنا ناقص هنا، كون عندنا مثلا هنا غير اكسبونسيال جوج اكس غتكون الاصليه ديالو هي واحد على جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس، ولكن ملي كيكون عندنا ناقص هنا كنحطوا ناقص هنا، يعني كنديروا لانتيغرال باغ بارتي كما قلت لكم، كناخذوا هادو وهذا، يعني هذا وهذا جوج اكس اس 2 حيت كما قلت لكم هنا خاص يكون عندك جوج اكس اس 2 وكنضربوه في ناقص واحد على جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس. هذا الا حسبتي عاوتاني غتعطيك صفر، غتخصص بجوج الا بغيتي تخصص بجوج، بلا تعاود بلوس لانفيني غيكون عندك هنايا اكسبونسيال موال لانفيني اللي كيساوي صفر، يعني صفر ناقص، وملا تعاود عاوتاني بصفر هنا تعطيك هنايا صفر فوا صفر، يعني تكون عندك هنا صفر ناقص صفر، يعني هذا غادي يمشي، وغيمشي الانتغرال اللي بقى عندك هو جو 4 اكس فوا واحد على جوج ناقص جوج اكس، يعني هذا فوا هذا، هنا تكون عندك ديجا 4 اكس وغتضربو فوا هذا غتعطيك هاد الانتغرال، وهنا غادي نختزلو بجوج، غتحيد هاد 4 وتبقى عندك هنايا جوج، انا تحيد جوج غتبقى عندك 4 هنا، غتحيد هاد جوج غتبقى عندك هنايا جوج، غتختزل بجوج ويولي عندك جوج اكس اكسبونسيال ناقص جوج. هاد الانتغرال هو اللي حسبناه ديجا، ما غاديش نعاودو نحسبوه صافي، يعني هو ديجا عطانا واحد على جوج سي بون. يعني هنايا الفاريونس كما قلنا كيساوي ليسبيرونس ديال اكس اس 2
ناقص ليكسبيرونس ديال اكس كلشي اس 2 وكنعاودو كل حاجه في بلاصتها وكتعطينا كيساوي واحد على جوج. واحد على جوج يعني لقينا دابا ليسبيرونس لقينا الفاريونس. الكيستيون الثاني ولا الرابع هو نجبدو لا فونكسيون دو دونسيتي دو بروبابيليتي جي. كيفاش كنجبدوها لجي؟ شوف معايا كيفاش لا ميثود اللي كنتبعوها. هنا كنديرو اف لي او لي اكس اف لي او لي اكس وكنديرو هنا اهم حاجه هي البروبابيليتي ديال او اصغر من ان يساوي اكس. هادي كتحطها اي فاريابل عطاك الفاريابل في كتحطو عطاك الفاريابل اش كتحطو كدير الفاريابل اصغر من ان يساوي اكس. ابخي هنا شنو كنديرو كنعوضو اكس بالقيمه ديالو كنعوضو او بالقيمه ديالو. قبيله لا رجعتي للاول ديال التمرين عطانا ان او كيساوي جوج اكس كيساوي جوج اكس كنعوضوه في بلاصتو كناخدوه كما عطا لينا كنعوضوه في بلاصتو كنعوضو او في بلاصتو وهو جوج اكس سي بون. وهنا كنحاولوا نخرجوا اكس يعني شنو درنا هاد الجوج رديناها لهاد الجهه هنا كانت في ولا رديناها لهاد البلاصه كتولي عندنا مقسومه يعني اكس اصغر من ان يساوي اكس مقسومه على جوج اللي كيساوي لا فونكسيون دو اكس تساوي جوج مقسومه عفوا اكس مقسومه على جوج اكس مقسومه على جوج. هادي فهمتوها سي بون. دونك جي كيساوي شنو كيساوي جي كيساوي عندنا هو المشتقه ديال او اف لي مشتقه ديال اف لي او لي اكس. وهادي اشنو كتساوي هاد اف او لي اكس يعني اشنو كتساوي هادي يعني المشتقه ديال هادي غتساوي المشتقه ديال هادي سي بون. المشتقه ديال هادي كتساوي المشتقه ديال هادي حيت عندنا هادي كتساوي هادي سي بون. الا دابا بغينا جي لي اكس اللي اشنو كتساوي جي لي اكس كنديروا الاشتقاق ديال داكشي اللي لقيناه هنايا. انت شنو غدير في الامتحان غدير لي الاشتقاق ديال داكشي اللي درت اللي عندك هنايا وكتاخذ اف لي اكس اف بريم لي اكس ديال جوج اكس مقسوم على جوج. هادشي اشنو كتعني هادي كتعني ان هذيك لا فونكسيون اللي عندك في الاول كتعوض فيها فيما تلقى اكس غتحط فيه اكس مقسوم على جوج. يعني انت شنو غدير في الامتحان باش تعقل عليها شنو غدير غتجبد هادي راه ساهله تجبدها غدير هنا او ابخي تعاود بالقيمه ديالو غتجبد اكس سي بون هادي غتجبدها. ابخي شنو كدير كتاخذ هادي كدير لها الاشتقاق كدير المشتقه ديال هادي وكتضربها فوا اف وفي هذيك لا فونكسيون الاولى وفيما تلقى اكس غتعوضو بهذيك القيمه اللي عندك هنايا يعني هنا جوج اكس سي بون. يعني واحد على الا عندك هنايا اكس مقسوم على جوج بحال عندك واحد على جوج فوا اكس. يعني الا عندك واحد لا كونستونس فوا اكس المشتقه ديالو كتساوي هي هذيك لا كونستونس اللي هي واحد على جوج فوا عندنا ديجا جوج اكسبونسيال ناقص جوج اكس ولكن هذيك بلاصه اكس غنحطو اكس مقسومه على جوج اكس مقسومه على جوج. هنا غادي تعوض انا تمشي مش غتعوض غتحيد هنا جوج غتحيد هنا جوج سي بون. غتحيد هنا جوج وغتحيد هنا جوج حيت عندك ديجا ناقص جوج فوا اكس مقسوم على جوج يعني غتخزل بجوج وغتخزل بجوج غتبقى عندك هي اكسبونسيال اس ناقص اكس. هنا ماشي اكسبونسيال ناقص اكس اكسبونسيال اس ناقص اكس يعني اكسبونسيال ماشي اس انما كيقولوا اكسبونسيال ناقص اكس يعني تكون الفوق هنا سي بون. هنا خاصنا نجبدو الفار ديال او وباش نبداو هاد الفار ديال او عندنا لا فونكسيون ولا العلاقه كتقول لي الا عندك مثلا ليسبيرونس ديال غادي نرجع لكم اللور باش تشوفوا العلاقه. هي العلاقه ديال الفاريونس عقلوا على الفاريونس نشوف الفاريونس. قال لك الا عندك الفاريونس ديال ا اكس هو واحد الفاريابل الياتوار كونتينيو الفار ديال ا اكس زائد بي كيساوي ا اس 2 فوا الفار ديال اكس فوا الفار ديال اكس سي بون. نشوفوا ديال ليسبيرونس فين نلقاوها ليسبيرونس. قال لك هنايا هي كاينه هنا عفوا هي هنايا
قال لك ليسبيرونس ديال ا اكس زائد بي كيساوي ا فوا ليسبيرونس ديال اكس زائد بي. سي بون. دابا نمشيو نشوفو الجواب. تسناو هادشي يخرج. الفيديو غيكون طويل شي شويه، ولكن المهم انكم الا فهمتوا راه سا مارش. كيسيون 4 ابري كيسيون 5. يعني هنايا عندنا شنو كتساوي جوج اكس. اشنو غنديرو حنايا؟ غنعوضو هنايا بجوج، يعني جوج اكس غتكون عندنا هي ا بحال جوج بحال هي ا، و بي كيساوي صفر، يعني بحال قلتي جوج اكس زائد بي، بحال قلتي ا اكس زائد بي، غير بي كيساوي صفر و ا هنا كتساوي جوج. يعني غنديرو جوج فوا ليسبيرونس ديال اكس، و ليسبيرونس ديال اكس كيساوي واحد على جوج، و ليسبيرونس ديال اكس كيساوي واحد على جوج. يعني ليسبيرونس هنا غيكون عندنا ماشي كيساوي واحد على جوج، الا كان عندنا هذا كيساوي واحد على جوج يعني وغنضربوه هنا فوا جوج غتعطيك جوج على جوج غتعطيك واحد، غتعطيك واحد. سي بون. هنا عندك الفار، بالنسبه للفار اللي كاين عندك الفار ديال ا اكس زائد بي كيساوي الفار كيساوي ا اس 2 فوا الفار ديال اكس. يعني هنا تكون عندي هنا ماشي 22 عفوا، هنا تلقاها جوج اس 2، جوج اس 2 فوا الفار ديال اكس، والفار ديال اكس كيساوي واحد على جوج. وإلا ضربتي فوا هنايا جوج اس 2 اللي هي 4، يعني تولي عندك 4 فوا واحد على جوج، يعني 4 على جوج اللي كتعطيك هي جوج. المهم هذا الفيديو طويل شي شويه، المهم كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. الا استفدتوا في هذا الفيديو حاولوا تبارطاجيو مع صحابكم، وإلا بغيتو نكملوا ان شاء الله ديروا جيم وديروا كومونتير باش نكملوا معكم.